السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي الطلبة، اليوم عندنا مادة جديدة، محاضرة 10. اسم الموضوع وهو Mutual Information. Mutual Information أوكي مرتبطة بعد عدة مواضيع، واللي هي The transformation هو Average Mutual Information، بالإضافة إلى Marginal Entropies هو يشبه Source Entropies اللي أخذناه بمحاضرات سابقة، بالإضافة إلى Joint and Conditional Entropies. فيساعدنا المصطلحات اللي راح ناخذها أو المواضيع اللي راح ناخذها في محاضرة اليوم. هي عندنا Marginal Entropies، قلنا هي نفسها Source Entropies. Joint Entropies، Conditional Entropies، لكل وحدة قانون. أوكي، لكل وحدة قانون. بالإضافة إلى Average Mutual Information، هاي أيضا لها قانون، والMutual Information. يعني عندنا 5 terms، 5 مصطلحات، وكل مصطلح راح يكون إلى قانونه. نتعرف على هاي المصطلحات الخمسة مع محاضرة اليوم. الأول هو Mutual Information. Mutual Information between two random variables. أوكي، أشوف شنو. أوكي. The mutual information between two random variables، يقصد بالتو random variables هي variables، هذا السيت نسميه بالإكس سيت، وهذا السيت الثاني اللي هو الواي سيت. الإكس سيت موجود عنده التي إكس، والتي إكس يقصد به الترانسميتر. التي إكس يقصد به الترانسميتر، والآر إكس يقصد به الريسيفر المستلم. الميتشوال انفورميشن يكون بين هاي تو سيتس. هاي تو سيتس هي random variables. Okay. الميتشوال انفورميشن measures amount of information that one conveys about the other. Okay. هو measures amount of information that one conveys okay. اللي تنتقل بين واحدة وأخرى. أوكي، يعني الانفورميشن اللي تنتقل بين variable and variable آخر. theoretically، نظريا، في حال كان النويز والجامينج، اوكي، noise and jamming is zero، يعني الشانل اللي موجودة بين الاكس variable والواي variables، اوكي، يكون ما بيها لا نويز ولا جامينج خلال رحلة اوكي انتقال المعلومة من التي اكس الى الار اكس. خلال هاي الرحلة ماكو لا نويز ولا جامينج. طبعا هذا الشيء نوت ريل، اوكي، لكن احنا نقول theoretically، نظريا، في حالة ما عندنا لا نويز ولا جامينج يعني زيرو، then راح يكون عندنا السيت اكس يساوي السيت واي. اوكي، والان يقصد بها هذا العداد هنا n يساوي هذا العداد هنا مال الواي m. however، اوكي، بالحقيقة هناك نويز وهناك جامينج خلال رحلة المعلومات. there will be conditional probability، فلهذا راح يكون عندنا conditional probability. اوكي، conditional probability اللي تنقرب هالصيغة هاي انه P probability of y given x. اوكي، y given x هاي تمثل لي مقدار او probability النويز. عندنا هنا however due to noise and jamming. okay. noise
ماخذ جامينج، اوكي، شيء يصير مثل نقدر نقول جامينج ازدحام او هيك شيء. زين. عندنا تعريف اخر P of X probability of X، يعني probability of these variables here at transmitter. Probability of xi to be what it is called the a priori. اوكي، المفروض انه هاي الاي يكون سبيس بين البرايوري، لكن ايضا نفس الشيء a priori probability. اوكي، يعني probability باختصار مال هاي السيت اللي موجوده عند الترانسميتر لها مصطلح في موضوعنا وفي هذا الكورس نسميها a priori probability of sample xi, which is the probability of selecting xi for transmission. هذا المصطلح الأول. عندنا probability of xi given yj. هذا احنا المصطلح أخذناه في موضوع في اسمه lecture 5 اسمه conditional probability. أيضا تقدر تراجعها وتتعرف أكثر على هاي المصطلحات، شنو أقصد بال probability of x given y. to be what، وإحنا راح ناخذ عليها أمثلة أيضا راح تتوضح عندنا هسه. to be what it is called، أيضا هذا مصطلح ثاني اسمه a posteriori. هو نفسه أوكي the probability of x given y. A posteriori probability of sample x after reception of y. هو أيضا احتمالية أوكي، لكن للسامبل x بعد استلام الواي. أوكي، بعد استلام الواي، لأنه هنا هو probability of x given y، يعني في حالة هو probability x في حالة معرفة الواي. أوكي، لأنه عند الريسيفر احتمال الإكس تكون مختلفة بسبب الجامينج والنويز. The amount of information that yj provides information about xi is called mutual information between xi and yj. فالmutual information okay هو amount of information that the y variables is here at rx okay provides information about xi. هي تخبرنا عن معلومات حول ال xi variable. زين، لأنه احتمال عنده بسبب الجامينج والنويز احتمال كل هنا مثلا تكون هاي الواي اوكي هاي الواي مرتبطة بالاكس 1 ومرتبطة بالاكس 2، وهذا الشيء غلط، لكن هذا الشيء يصير بسبب الجامينج والنويز. المفروض الاكس 1 مرتبطة بالواي 1. اوكي، هنا عندنا هذا القانون مهم، لأنه تعرفون انه احنا عندنا في هاي الكورس ومثل ايضا شفتوا هذا الشيء بالامتحان انه اغلب الاسئله نقول 90 95% هي ماثماتكس، فتحتاج انت القانون الميتشوال انفورميشن. قانون الميتشوال انفورميشن اوكي هو I of x y x I y j المفروض. فالميتشوال انفورميشن اوكي ترمز له بهذا الرمز I of x فارزه y يساوي
logarithm base 2 الابوستريوري probability. شنو هسه تقول ابوستريوري probability؟ قلناها هنا بالنقطة الثانية. اوكي، واللي هي probability of x given y. تقسيم a priori probability وال priori probability هي probability of x. فمباشرة المفروض انت بالسؤال او المثال يكون عندك probability of x معطى، اوكي، بالاضافه الى probability of x given y. أوكي. ولما يريد من عندك الماتشوال مباشره تخلي هذا القانون، ولا تنسى انه هاي عندنا log 2، وعرفتوا كيف تتعاملون مع log 2. لو بالسؤال كان probability of x given y غير معطى في السؤال، اوكي، غير معطى، فاحنا اخذنا بالمحاضره الخامسه قانون الكونديشنال وكيف تستخرج probability given y. probability x given y تساوي probability x تقاطع y، اوكي، على probability of y. لكن اكو صيغه ثانيه لكتابه x تقاطع y. اوكي، تقدر مكان الاكس تقاطع الواي نخلي فقط الفارزه نفس الشيء، لانه الاكس probability of الاكس تقاطع الواي يعني هي probability الاكس والواي، يعني هو probability حدوث الاكس والواي في نفس الوقت. اوكي، فهنا في هذا المحاضره راح نرمز لها بهالرمز هذا ونسميها بالjoint probability. joint probability يعني حدوث two events or more at same time. تنكتب بهالشكل هذا. هذه لما تنكتب probability بهالشكل هاي نسميها بالjoint probability. ملاحظة that also and since إنه probability of x في probability of y given x تساوي probability of y في probability of x given y. هاي أيضا ماخذيها بالمحاضرة الخامسة في موضوع conditional probability. هاي إعادة للقوانين. طبعا هاي تقول هاي من اجتي مثلا الواي في probability الاكس given y. شوف هاي هنا ضرب وسطين بطرفين، اوكي، ضرب probability of y في probability of الاكس given y هياتها هي نفسها، يقول لك هي نفس هذا المقدار هو نفسه هو probability of الاكس في probability y given x. اوكي، هنا نفرق بين ال probability y given x و probability of x given y. أوكي. وهذين المقدارين مساويات وايضا يساوون ال probability of x، اوكي، xy probability of x and y هي هاي فوق probability of x given y. سوري الفوق هي نقولها probability of x and y. لكن لما يكون عندك هذا خط الكسر فنقراها given. then اوكي، هذا القانون نفسه اللي موجود هنا بداخل المستطيل يمكن ان ينكتب بهالطريقه هاي ايضا، انه الميتشوال انفورميشن، هذا قانون الميتشوال انفورميشن، log base 2 probability of y given x على probability of y. اوكي، شوف قارنه ويا هذا اللي موجود هنا، اوكي، ويساوي الميتشوال انفورميشن y and x. ففي حالة انه كان عندك في السؤال المتوفر عندك والمعطى هو probability of y وال probability of y given x،
اوكي، فايضا تقدر تستخرج الميتشوال انفورميشن. mutual information السبب طبعا لهذه يعني هذا التعويض اوكي بالميتشوال انفورميشن يقول لك ان الميتشوال انفورميشن از سيمتريك متماثل. ملاحظة انه ال probability x given y لا تساوي probability y given x. ها ملاحظة مهمة ايضا. اوكي probability x given y لا تساوي probability y given x، فمفروض ما تخربط لما تحل بالامتحان ان كان exercise. In general the fact or in the fact probability y given x هنا يقول شنو مفهوم ال y given x probability of y given x. This gives the probability of y given that x is transmitted. Okay. And if we are at the transmitter and we transmit xi and we ask about the probability of the receiving y instead. شو وقت نستخدم ال probability of ال y given x؟ هاي يقول لك في حالة انه انت عندك كنت عند الترانسميتر واقف اوكي وتسأل اوكي عند الترانسميتر وترسل اكس اي معلومات او رسائل samples اللي هي الاكس اي ونسأل about the probability of receiving y instead. اوكي فاحنا عند الترانسميتر نرسل sample x ونسأل عن احتمالية وصول الواي اوكي الواي جي. طبعا الاكس اي اوكي يعني مجموعة الاكس مرتبطة بمجموعة الواي حسب ما اخذنا يعني بالكونسبت مال mutual انفورميشن اوكي هن يعتبران راندوم فاريبلز. فالبروبابيلتي اوف هسه اخذنا هنا شو المقصود بالبروبابيلتي اوف الواي given x. زين البروبابيلتي اوف الاكس given y اوكي يعني probability of الاكس في حالة معرفة الواي. The probability of x given we receive y as if we are at the receiver. في حالة انه احنا كنا واقفين عند الريسيفر او موجودين عند الريسيفر and we receive ونستلم yj and we ask about if it was coming from x. اوكي انه مرة ثانية probability x given y هي ال probability مال الاكس في حالة معرفة الواي. يعني probability مال الاكس اوكي عندما يكون الواي is given يعني معين. هاي طبعا لما نكون احنا واقفين عند الريسيفر and we receive yj طبعا هو معروف yj احنا بدنا نستلمه yj and we ask about if it was coming from xi. اوكي شنو احتمالية انه هاي الواي جي هي جايتنا من الاكس اي ما جايتنا عن طريق بسبب noise or jamming. فنخلي ال probability of x given y ونخلي قانون ال probability of ال x given y. طبعا حسب القانون راح يطلب من عندنا بعض المتطلبات تكون المفروض معطاها في السؤال. لما تخلي المعطيات وتعوض راح تطلع لك قيمة probability given ال probability of x given y. Properties of mutual information I of x and y. شنو البروبرتيز مالتها؟ اولا هي سيمتريك اوكي متماثله. المقصود بالسيمتريك اوكي يعني I of x and y تساوي I of y and x. نقطه ثانيه
الميوتشوال انفورميشن اكبر من الصفر، قيمه الميوتشوال انفورميشن اكبر من الصفر. هاي الحاله في حال كان عندنا الابستروري، اوكي، الابستروري probability. قلنا شنو احنا هذا المصطلح عرفناه بالسلايد السابق، يكون اكبر من الابرايوري probability. لما يكون اكبر، اوكي، فتكون قيمه الميوتشوال انفورميشن اكبر من صفر. طبعا هاي تفيدك بالتحقق لما انت تحل ودا تشوف انه الابستروري probability اكبر من الابريوري probability، اوكي، فانت المفروض متوقع انه اكبر من الصفر، لان هي اصلا قانون الميوتشوال انفورميشن انه هذا التيرم تقسيم هذا التيرم، فلما يكون اكبر the result should be greater than 0. الواي يعني لما يكون عندنا الميوتشوال انفورميشن اكبر من الصفر، يعني عندنا الواي provides positive information about الاكس اي. في حال كان عندنا الميوتشوال انفورميشن يساوي 0، فهذا يعني الابوستروري، اوكي سوري، هي المفروض هاي الاي قلنا اكو سبيس، يعني posteriori يكون البروبابيلتي مالتها اكبر من الابرايوري probability، سوري يساوي، يكون مساوي. طبعا مره ثانيه احنا قلنا هاي المصطلحات عرفناها في السلايد السابق، which is case of statistical independence when yj provides no information about xi. الميوتشوال انفورميشن يساوي صفر. لما الميوتشوال انفورميشن يساوي صفر فان الواي يكون independence عن الاكس. يعني شنو independence؟ يعني provide no information about x، ما يزودنا باي معلومات عن الاكس. طبعا يعني الاتصال هذا راح يكون سيء. زين، في حاله كان عندنا الورست كيس انه الميوتشوال انفورميشن اقل بعد من الصفر، اوكي، فيكون عندنا الابستروري probability اقل من الابرايوري probability. فبهذه الحاله انه الواي جي provides negative information. negative يعني اوكي، نقصد به راح يضيف ambiguity راح يضيف بعد شيء غامض، يعني مو فقط انه اوكي، يعني راح يضيف الغموض للرساله، يعني تكون مشوهه اكثر. في حال كان عندنا او طلب من عندنا في السؤال الافريج انفورميشن ميوتشوال انفورميشن، افريج ميوتشوال انفورميشن، احنا اخذنا فقط قانون الميوتشوال انفورميشن، اوكي زين. بعد عندنا قانون اللي هو الميوتشوال انفورميشن، سوري، الميوتشوال افريج ميوتشوال انفورميشن. This is the statistical average of all pairs. okay. يقصد بالبير يعني بير اكس اي واي جي، اكس اي واي جي يقصد بها البير، فاكس 1 واي 1 وهكذا، هاي بيرز. فالافرج لكلهن، لان احتمال كل بير لها amount of information مختلفة، اوكي، فالافرج راح يساويها بقيمة واحدة كلهن. This is denoted by، والرمز مال الافرج ميوتشوال انفورميشن راح يكون بهالشكل هذا، انه الاكس والواي capital letter and it is given by bits per sample. الافرج ميوتشوال انفورميشن راح تساوي هي حاصل جمع دبل، اوكي، لان عندنا عدادين، واحد للاي واحد للجي، فعندنا راح يساوي الافرج ميوتشوال انفورميشن راح يساوي الميوتشوال انفورميشن في probability of الاكس and الواي. طبعا هاي كلها اغلب الاسئله يعني يكون هذا معطى في السؤال probability الاكس
زين probability of الاكس عند الواي يكون معطى في السؤال، تستخرج الميتشوال انفورميشن حسب قانون الميتشوال انفورميشن اخذنا، بعدين تقوم بعمليه السميشن. ناخذ مثال هسه كيف تكون عمليه السميشن. اوكي، يعني هاي الدبل سميشن للدوخك. اوكي، هاي شغله بسيطه. زين، عندنا هذا قانون، هذا القانون نفسه اوكي يمكن ان يساوي the probability double summation probability of x and y log 2 or log base 2 probability of x given y على probability of x. okay. هاي منين اجت؟ اوكي، هاي انضافت للقانون وانحذفت هاي mutual information، لانه mutual information يساوي هذا المقدار. اذا ترجع الى السلايد السابق راح نشوف ان mutual information يساوي هذا المقدار او هذا القانون، او اوكي او انه الافريج mutual information يساوي هذا القانون. اوكي، لانه عوضنا مو كان الميتشوال انفورميشن بهذا المقدار، ايضا اخذناه بالمحاضره السابقه انه الميتشوال انفورميشن ايضا يساوي هذا المقدار لانه سيمتريك. اخذنا مصطلحين، المصطلح الاول كان هو الميتشوال انفورميشن واخذنا قانونه، المصطلح الثاني هو الافريج ميتشوال انفورميشن واخذنا ايضا قانونه. عندنا المصطلح الثالث اللي راح ناخذه في المحاضره اللي هو marginal entropies، والmarginal entropies المارجنال انتروبيز هو نفسه اوكي السورس انتروبي. marginal entropies are a term usually used to denote both source entropy h of x defined as before. اوكي، احنا اخذنا يقصد قبل اخذنا السورس انتروبي اللي هو ال h of x and receiver entropy. اوكي، ال h of y. فعندنا السورس انتروبي اخذناه قبل سابقا، وهسه راح ناخذ الريسيفر انتروبي، واثنينهن نفس القانون، واثنينهن اوكي ينجمعان بكلمه واحده نسميها مارجنال انتروبيز. المارجنال انتروبيز يقصد بها السورس انتروبي ويقصد بها الريسيفر انتروبي، وقانونهن واحد. اوكي، احنا اخذنا قانون السورس انتروبي اللي هو كان يساوي حاصل جمع البروبابيلتي في لوج البروبابيلتي. ايضا الريسيفر انتروبي هو سالب حاصل جمع البروبابيلتي اوكي طبعا عند الريسيفر اوكي في لوج البروبابيلتي مال الواي، والوحده هي بيتس بير سامبل، نفس قلت لكم قانون السورس انتروبي. فهذا المصطلح الثالث وهذا قانونه. احنا تقريبا ما عندنا شيء جديد لان احنا هذا ماخذيه سابقا. زين، بالنسبه عندنا بعد more two terms. اوكي، الترم الرابع هو joint entropy. joint entropy the average amount of information associated with the pair x and y is called joint or system entropy. The average information of the average amount of information. The average amount of information associated with the system نسميها بالsource or joint entropy. فهناك فوق كان عندنا source entropy بس حتى نفرق، وريسيفر entropy اللي هو h of y، source entropy h of x، وعندنا بعد entropy للسيستم كله. هذا السيستم شنو يقصد بالسيستم؟ السيستم اللي يضم التي اكس والار اكس يعني الريسيفر والترانسميتر والشانل. فعندنا entropy للسيستم كله
والانتروبي للسيستم كله نسميه بالجوينت انتروبي او السيستم انتروبي. قانون الجوينت انتروبي والسيستم اور السيستم انتروبي هو هذا. اوكي، هذا القانون وهذا المصطلح ينكتب بهالرمز. هذا الرمز مالته h of x and y، او ينكتب هالشكل بدون فارزه يساوي سالب دبل سميشن. اوكي، هسه ناخذ بالمثال كيف تعمل هاي الدبل سميشن. دبل سميشن قلت لكم لان عندنا احنا اي وجي فصار الدبل سميشن وجمع يعني ماتريكس. اوكي، بالمثال راح تكون واضحه كيف هاي الماتريكس. بس هي هذا اخر سلايد ناخذها حول القوانين ورايح الى اكزامبل. زين، فالقانون هو double summation probability of x and y log the probability x and y. okay. شوف قارنه مع الانتروبي source entropy والريسيفر انتروبي. هنا ايضا حاصل جمع probability في log البروبابيلتي. هنا ايضا حاصل جمع البروبابيلتي لكن للاكس والواي في log البروبابيلتي للاكس والواي. اوكي، وهاي نسميها الجوينت probability قلت لكم. وتكون عادة معطى في السؤال، يعطيك ماتريكس. اوكي، هاي الماتريكس بها قيم الاكس والواي. اوكي، الاي يمثل الصفوف والجي الاعمده، وراح تكون اوضح عندكم في الامثله. زين، الافريج انفورميشن او الافريج amount of information associated with the pairs. اوكي هسه خلصنا الجوينت انتروبي. هسه راح ننتقل الى المصطلح الاخير والخامس هو بهاي المحاضره هو الكونديشنال انتروبي. الافريج amount of information associated with the pairs y given x and x given y. لو ردنا average information للprobability أو للpair y given x okay أو x given y are called conditional entropies. هذا نسميهم بالconditional entropy. عندنا نوعيتين من الconditional entropy. النوعية الأولى conditional entropy قلت بي نوعيتين. النوعية الأولى هي النويز entropy والرمز مالته h of y given x. مو قانونه هو سالب double summation probability of x and y log probability of y given x. وهاي الوحدة مالته. بس هنا انتبه، هنا انتبه انه فرق بين الجوينت انتروبي او السيستم انتروبي، شوف قانونه كيف، مع النويز انتروبي او الكونديشنال انتروبي. بالكونديشنال انتروبي الترم الثاني اللي هو اللي في داخل اللوج ينكتب بهالشكل هذا probability of y given x. اوكي، بينما هنا اللوج 2 هي probability of x and y تختلف. زين، عندنا conditional entropies بنوعيتين. النوعية الأولى هي النويز انتروبي، النوعية الثانية هو اللوسز انتروبي. اللوسز انتروبي الرمز مالته هو h of x given y. شوف هنا y given x، هنا h of x given y. سالب double summation probability of x and y، وهاي قلت لكم نسميه بالjoint probability. probability of x and y log 2 probability of x given y. شوف هنا x given y، هنا x given y، هنا y given x، هنا y given x. مثل ما قلت لكم انه في السؤال لما يطلب من عندك النويز انتروبي دائما ما يكون عندك في السؤال معطى الجوينت probability، يكون معطى في السؤال كماتريكس. اوكي، واحتمال ايضا يكون هذا المقدار معطى عندك في السؤال اللي هو probability of
y given x. y given x. إذا غير معطى في السؤال فتخلي قانون الconditional probability. أوكي، ماخذيه سابقا، كتبته بالسلايد الأول. هنا ملاحظة أنه هاي two entropies النويز واللوسز أوكي they are not equal. عندنا عدة أمثلة. عندنا هنا مثال، هذا المثال يعني مثل برهنة. أوكي، برهن إنه الجوينت انتروبي يساوي هذا المقدار. أوكي، وهنا العكس مالته نفس الحل. بس هذا راح أعوفه لأن هنا هذا مثل قلت لكم improvement، إثبات. أنا أريد سؤال رقمي أو mathematical بarithmetics حتى نطبق القوانين اللي أخذناها. هذا أيضا إثبات. أوكي، راح أروح إلى example 11. هنا عندنا نعطينا مجموعة من المعلومات، معطيات اللي هي joint probability. أوكي، اللي موجودة في أغلب القوانين اللي أخذناها، مثل ما قلت لكم دائما ما تكون معطى في السؤال. أوكي، هسه راح ينقطع عندنا الاتصال بسبب أن الوقت خلاص. نرجع مرة ثانية.